السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث ثقة. اثاث ثقة كما عودتكم toujours رانا نجيكم بحاجة اللي تهمكم، حاجة اللي تنفعكم. اليوم جبنا لكم salon capitonné، حاجة ما شاء الله bien fini، مخدوم بال bleu gauloise، la couleur اللي مازال ما دارتش في السوق. الصالون هذايا اللي مخدوم style L، حاب يقول تاع ضيق، اللي عنده ضيق في الصالون تاعو انا جبنا لكم صالون به بالطابله تاعو، وثاني le pouf تاعو، البوف تاعو ثاني اللي مخدوم كامل capitonné بال bleu gauloise. قبل ما نبداو نفهموكم في الصالون هذا باش مخدوم ولا كيفاش مخدوم ولا اي حاجة مخدوم بها، راح نقول لكم بارك الله فيكم toujours المتابعين الاوفياء تاعنا اللي راهم toujours يساندونا بال j'aime، بالانتقادات تاعكم اللي وصلنا بها حتى للمستوى. حنايا انتقاد تاعكم هو اللي زيد تطلعنا. الشكر تاعكم شكر لله، حنايا الا سباب نكونوا معاكم باش نفرحوكم، باش toujours تفرحوا معانا. le salon تاعنا ال capitonné هذا مخدوم القاعدة تاعو بال D 30. نبدا لكم بال éponge تاعو كي ظهر كي المقعد تاعو D 30، حاجة خشينه. خدمنا لكم هنايا الظهر تاعو كامل ب les boutons، style تاع الشيسترفيلد، مخدوم كامل ب les boutons. وال accoudoir تاعو عنده un accoudoir هنايا toujours ب les boutons لهنايا. شوف كيف مخدوم la finition، la finition ما شاء الله toujours ب le bois hêtre. عنده le pied تاعو كامل حتى l'avant ليها كامل، le pied تاعو كامل ب le bois hêtre، même لاصق بال accoudoir تاعو ب le bois hêtre. الصالون هذا اللي يرفد درنا لكم فيه كما يقول لك يرفد حاجة ما شاء الله حتى 6 عباد ولا 5 عباد بالوسع. درنا لكم une petite table، حاب يقول table basse تاعو spécial كامل، درناه كيما راكم تشوفوا الصالون ب les boutons وقاعدة زجاجيه من الفوق، و toujours ال pied تاعو كيما تاع le salon تاعنا في le hêtre، pied تاعو le même décor مع الصالون، le même décor مع الصالون، حاب يقول le même style مع الصالون. نولي البوف تاعو، البوف تاعو ها قدامكم، حاجة اللي bien finie ما شاء الله، ها قدامكم كيما راح تشوف ال pied تاع الصالون مخدوم كامل بال hêtre، راح تشوف تاع البوف ولا تاع la table تاعنا. هذا الصالون اللي سميناه capitonné. واش راح نقول لكم انتم طلبوا عندنا كيما يقول لك الصالون هذا plusieurs couleurs، اطلب يحضر في مده كما يقول لك اقصى تقدير 7 ايام ولا حتى 10 ايام يكون واجد. واش راح نقول لكم في الاخر؟ ما عليا غير نقول لكم بارك الله فيكم على المتابعة، كثرونا من ال j'aime، abonnez معنا. السعر تاعو راهو ب 15 مليون و800، ونساعدوكم ونوصلوا لكم من محلات اثاث ثقة حاجة ما راح تتعبكم. في الاخر ما عليا غير نقول لكم بارك الله فيكم، صحة شربتكم والسلام.